السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقاء قناة كنوز علي DDP، فيديو جديد، كنتمنى تكونوا بخير وفي صحة جيدة. كنبغي نشكر المتابعين الجداد وكذلك المتابعين القدام الأوفياء اللي كيدعموني، يعني كيدعموا القناة سواء ماديا أو لا معنويا، بكومونتيرات، ب les j'aime، بال partage. كنشكركم من القلب لأن نتوما اللي كتساهموا في هذه القناة أنها توصل لناس أخرين، وأنهم كيتعرفوا على علي اكسبريس وعلى تيمو وعلى طريقة الشراء والطريقة الصحيحة ديال الشراء من المواقع الصينية. وأهم حاجة الخوت، وهي ماشي غير كيشريو من تيمو علي اكسبريس وكنديروا نقطة وكنساليو الهضرة، لا، بل كيشريو منتجات اللي كتحقق القيمة مقابل السعر، ماشي القشاوش. donc ديما في القناة ديالي إلا جبت شي منتجات كنحاول نجيب شي حاجة اللي غادا تعطيك القيمة مقابل السعر، يعني هذه هي أهم حاجة وهذا هو الشعار ديالي في القناة. يعني ما نعطيكش شي حاجة اللي هي قشاوش واخا تكون دايرة 30 درهم، لأن أنا عارفة غادا تخسر لك وما غاديش تستافد منها لا أنت لا الآخر. donc كنعطيك شي حاجة اللي قيمة مقابل سعر، إلا بغيتي تستافد منها غتستافد منها واحد المدة طويلة، وحتى إلا بغيتي تبيعها غادي تربح فيها. خليكم معايا. أول حاجة الخوت غادي ندخلوا لتيمو، هو هذا التطبيق. donc التطبيق ساهل الخوت، كتنافيغيو هنايا عندكم les offres، هما هادو les offres. عندكم هنا ال best sellers، يعني افضل الباعه اللي كيبيعوا داكشي اللي كيتباع بزاف. هنا عندكم بلاصة ديال Black Friday، انا اللي كنصحكم بها واللي كنديرها انا شخصيا هي ال vente flash. هاد البلاصة ديال ال vente flash كيكونوا فيها الهوتات، اي عقلوا عليها الخوت. ودابا التطبيق ديال تيمو تبارك الله ولاو فيه المنتجات بزاف، والحاجة اللي زوينة فيها الخوت هو ما كتحتاجوش تبقاو تسولوا البائع واش كدعم ال DDP ولا لا. اي حاجة بانت لكم هنا راه DDP، راه يعني تيمو مخلص عليها الجمارك. اي حاجة بانت لكم في تيمو راه بلا ديوانه، بلا ما تبقاو تسولوا على هذه القضية. ماشي بحال علي اكسبريس، خاصكم ضروري تسولوا البائع تقولوا ليه واش كدعم ال DDP الا ما كانش المنتج فيه choice. في تيمو الامر مختلف، اي حاجة بانت لك في تيمو راه DDP. وباش زوين عاوتاني تيمو كتقدر تشري 4000 درهم في ال commande. انا دوزت commande فيها اكثر من 1400 ووصلتني عادي. يعني تقدر تشري طابلات، تقدر تشري PC، واخا يكون الثمن ديالها حتى 3000 درهم 4000 درهم توصلك. واخا تشري commande فيها حتى 40 منتج يوصلك عادي. يعني ان تيمو داخل بواحد الطريقة قانونية وداير مع الديوانه واحد العلاقة وواحد ال contrat اللي هي قانونية، يعني شي حاجة اللي كما كنقولوا خدمة نقية مطرقه. هذه الاولى. donc قلت لكم هاد البلاصة ديال vente flash هي اللي كندخل ليها شخصيا، وعندكم كذلك البلاصة ديال best sellers وال Black Friday. دخلوا هنا راه كاين ما يدار الخوت، راه ولاو منتجات top، يعني كتلقاو منتجات واعرين ما نهضروش الخوت. وديما اعتمدوا على القاعدة اللي كنقول لك دائما، سير للتقييمات، كليكي على voir tout وشوف المغاربة شنو تيقولوا، وشوف كذلك الناس والصور الحقيقية اللي حاطين. voilà كتشوف المنتج بعينيك مباشرة. هذا فيما يخص المنتجات الخوت. فيما يخص البلاصة ديال الاعدادات هي هذه، هيا كليكيو على vous، غيطلع لكم هاد البلاصة هنا. كتمشيو لهاد الترس اللي كاين حدا ال casque صغيور. هاد ال casque صغيور هو ديال الدعم الا بغيتو تهضروا مع تيمو. هنا كتكليكي على هذا اللي حدا ال casque كيطلع لك هاد الاعدادات. donc هنا عندك ال pays et région هي هذه، كتختار الدولة اللي هي المغرب. هنا اللغة كتختار اللغة ديالك. هنا ال devise كتختار الدرهم. وهنا كتحكم في les notifications الا بغيتي ديزاكتيفيهم، يعني les notifications اللي كيوصلوك في الهاتف ولا في ال SMS ولا في الجيميل. وعندكم البلاصة ديال changer de compte الا بغيتو تبدلوه، وعندكم se déconnecter voilà. وعندكم هنا les moyens de paiement، هي كتدخلوا باش كتدخلوا البطاقة ديالكم. وعندكم البلاصة ديال العناوين ديال الشحن، راه ساهله الخوت، كتدخلوا l'adresse، هي adresse كتقدروا تضيفوا اكثر من عنوان، يعني تضيف راسك انت والعائلة ديالك كاملين، وتقدر تضيف صحابك والناس اللي باغي تكوموندي ليهم فين ما كانوا في المغرب. وعندكم هاد البلاصة هادي هي ديال ال solde، هنا فين كيكون عندكم ال solde، اي حاجة حصلتوا عليها من خلال يعني ال rembourse اللي كيعطيكم تيمو، ولا مثلا من خلال التاخر ديال ال commande كتاخذوا ديك 10 دراهم. يعني كتمشيو للبلاصه ديال ال commande، انا نوريكم. نمشيو مثلا لشي commande اللي بحال هادي، مثلا كندخلوا لها بحال هكا. Voilà، وكنديرو détail de commande، كنمشيو لهاد ال casque صغيور. ملي كنكليكيو على ال casque كنديرو contactez nous، هاي contactez nous، كليكي عليها. ها هو كيطلع لك ال robot ال commande. اش كيقول لك؟ اش كيقول لك؟ كيعطيك اختيارات، كيقول لك je n'ai pas reçu le colis، يعني ما توصلتيش بال colis ديالك، او لا بغيتي تعرف فين كاين ال colis ديالك، او لا je veux retourner l'article et obtenir un remboursement، يعني باغي نرجع واحد l'article ما عجبنيش. انا ما يمكنش ليا نديرها دابا لان ال commande اكسبيديات. او لا accélérer le processus logistique، يعني تعطلات عليك ال commande، كتكليكي على هاد الاخرى باش كي accélérer، يعني كيديروا لك accélérer لهذيك ال processus ديال logistique، يعني ال commande ديالك ما كتبقاش مأخره في شركة التوصيل. انا مثلا ما توصلتش بهاد ال commande، كندير je n'ai pas reçu le colis. لاحظوا معايا الروبو اش غيدير. ها هو تيقول لكم cher client، nous avons constaté un retard imprévu du vol. قال لك باللي راه معطلة واحد شويه، ولكن باقي ما تعطلش بهذاك الشكل اللي غيعطيوني 10 دراهم في ال solde. Donc هذيك 10 دراهم كيعطيوها لك هنا في ال solde، وكتبقى تجمع في ال solde حتى كتكمل مثلا واحد 300 درهم وكدوز واحد ال commande. دابا ندوزو الخوت، مثلا بغيتي تفتح النزاع في واحد المنتج ما عجبكش. مثلا عندي واحد ال commande وصلاتني، نمشي لواحد ال commande مثلا وصلاتني، هادي commande ديال المتابعين اللي كومونديت ليهم. مثلا نمشيو لل commande ديال هاد الاخ، مثلا كندخل بحال هكا ال commande، وشنو كندير؟ كنمشي لل casque. ما تمشيوش لهاد البلاصة ديال retourner، rembourser، كتمشيو لل casque، كتكليكيو عليه، كديروا contactez nous. اش كيقول لك الروبو؟ شنو غادي نقول ليه؟ مثلا كنقول ليه demander de retour de remboursement. كيقول لي شنو بغيتي؟ كنقول ليه certains articles sont défectueux، مثلا واحد l'article ما عجبنيش ولا وصلني مهرس. Voilà، كيطلع لك هنا كيقول لك شنو هو هذاك المنتج اللي عندك فيه المشكل، كتسيليكسيوني ليه المنتج بحال هكا وكدير ليه envoyer. وهاد القضية راه كيعيقوا بها الاخوان، يعني الناس اللي كيبغيو يستغلوا وكيبغيو يحرموا رزقهم وهادي راه غيعيقوا بك، يقدروا يبلوكيو لك ال compte. Donc ما ديرهاش الا الا كنتي محتاج ليها، يعني vraiment توصلتي بواحد المنتج اللي ما عجبكش وفيه واحد المشكل، كدير هاد القضيه، كتمشي دير rembourse عن طريق الروبو، او لا كديرها عن طريق هاد البوطونه ديال retourner، rembourser. كيقول لك avez-vous reçu le colis؟ كتقول ليه oui. كيعطيك بحال هكا، كتختار المنتج بحال هكا وكتقول ليه sélectionner la raison، شنو هي la raison ديالك؟ كتقول لي مثلا produit endommagé، كدير لي confirmer. كيقول لك كتب لي message وعطيني تصويره. صافي، كيقبلوا لك ال rembourse في البلاصه، كيصيفطوا لك الفلوس. الا كنتي شريتي من ال solde كيصيفطوا لك الفلوس لل solde، كنتي شريتي من la carte كيصيفطوا لك الفلوس la carte ديالك. غير هو ما تكونش مديزاكتيفي dotation، donc تخليها ماكتيفيا وكيوصلوك الفلوس في المدة ديال 7 ايام، 6 ايام. الناس اللي اول مرة غي انستاليو التطبيق مثلا وما توصلوش بهذيك 1000 درهم ديال الكوبونات، منين كتعرفوا الكوبونات؟ كتمشيو للكوبون، غتلقاو هنا، ها هي حدا ال solde هنا، كيعطيوكم الكوبونات اللي عندكم. الا بانوا لكم هنا كوبونات عرفوا باللي هذوك الكوبونات راه كاينين، ولكن خاصكم ديما تقراو لمدة الصلاحية ديالهم. انتم نوريكم مده الصلاحيه، نمشيو للبلاصه ديال utiliser، ها هي كيكونوا كاتبينها. شا مثلا هذا الكوبون هذا ها هو 13 نوفمبر 2024 مع الساعة 6 و 12 دقيقه، غادي يسالي نهار 20 نوفمبر في 2024. راه مهم تقراو هاد القضية الخوت، هاد ال détail هادي ما كينتبهوش ليها الناس. راه ضروري تقراو امتى غيسالي لك الكوبون باش ملي يمشي لك ما تصدمش. راه بزاف مشى ليهم داك الكوبون ديال 1000 درهم، ديال الكوبونات ديال 1000 درهم، وتيجيو عندي وتيقولوا لي يا خويا يونس راه ما عرفناش هذوك الكوبونات فين مشاو لينا. Donc الخوت، الكوبونات راه ما كيبقاوش عندك ديما، راه عندهم مده صلاحيه. الطريقة باش تحصل على الكوبون سهله، غادي نخلي لك واحد code promo هانتوما هو هذا، عقلوا عليه الخوت، غنخلي لكم في صندوق الوصف. كدير ليه copier وكتمشي وكتحطو هنايا في بلاصة ديال recherche وكدير rechercher. ها هو غيطلع لكم واحد الصفحه، voilà، فيها اثمنه زوينين وغيطلع لكم ديك 1000 درهم ديال العرض الترحيبي. وهاد الصفحة اللي طلعت لكم دابا واللي طلعت ليا راه تيكونوا فيها اثمنه زوينين بزاف، يعني دخلوا عن طريق هاد الكود هذا اللي خليت لكم في صندوق الوصف. Voilà، كتدخلوا كديروا rechercher وكتطلع لكم هاد الصفحه، وغادي يطلع لكم هنا في الجنب 1000 درهم ديال الكوبونات، وكتشريو من هاد البلاصة هادي راه فيها اثمنه واعرين. دابا نجيو الخوت طريقه الهضرة مع الدعم. كتمشيو للدعم، كتكليكيو على الدعم. كتكليكيو على هذا ال casque الصغيور، كيطلع لكم بحال هكا، كتمشيو لتحت كاينه contactez nous، كتكليكي عليها، كيدوي معاك الروبو في الاول، كتبقى تصيفط ليه ميساجات عشوائيه، السلام بحال هكا، كيعاود عاوتاني يهضر معاك، كتقول ليه شنو غنقول ليه، كيكتب لك بحال هكا، ما تسوقش ليه، تحيدها وتعاود عاوتاني تقول ليه مثلا كتب ليه message عشوائي بحال هكا، طق، نحيد هادي ونكتب ليه عاوتاني، ندير ليه sélectionner des articles، ندير ليه مثلا بحال هكا، نكتب ليه عاوتاني je veux parler avec agent مثلا بحال هكا. المهم الخوت كتبقاو تصيفطوا ليه ميساجات عشوائيه. ها هو كيطلع لكم واحد، هاي الشيء دابا راه طلع ليا انسان هو اللي غيهضر معايا، ها هو سميتو Laure a rejoint la discussion، انا غنهضر معاه bonjour. انتم دابا غيهضر معايا انسان، يعني ها bonjour je suis Laure، je suis ici pour vous aider. voilà دابا هذا راه انسان حقيقي غادي يهضر معايا، يعني غيحل لك اي مشكل. كنتي داير التطبيق بالعربية هضر معاه بالعربيه، كنتي دايرو بالفرنسي هضر معاه بالفرنسي، كنتي دايرو ب l'anglais هضر معاه ب l'anglais. انا داير français، ها هو طلع ليا بالفرنسيه، غنهضر معاه، غادي نقول ليه désolé c'est juste désolé juste un test pour un tutoriel un tuto sur ma chaîne YouTube. J'ai montré pour mes fans comment peuvent، يعني comment peuvent، ما عرفتش واش peuvent هذه صحيحه ولا لا، comment peuvent vous contacter، باش ما تقلقش علينا السيدة وصافي. هذا مكان غنديروا لها évaluer، on évalue ها ونقولوا لها merci. voilà يعني الا حلات معاك المشكل كتقول لها merci. voilà هي بغات تهضر معايا دابا، اي c'est gentil de votre part mon cher client. voilà غنعطيها 5 نجمات ونخرج. هذه هي طريقه الهضرة مع الدعم. كاينين بزاف الحوايج الخوت بغيت نوريهم لكم هنايا، ولكن راه غادي نخليكم تكتشفوهم من راسكم، لان الا وريتكم شي حوايج راكم عارفين الخوت كاينين شي وحدين اللي غادي يهرسوا لينا التطبيق، يعني غادي يمشيو يديروا داك الشيء وغادي تيمو غادي يبدل السياسة ديالو مع المغاربه. donc ما غنوريكمش شي اسرار، نتوما غتكتشفوهم من راسكم وما نخافش عليكم الخوت. يعني المتابعين ديالي الاوفياء، الناس زوينين، اللي باغي شي حاجة يتواصل معايا في التليجرام ولا في الواتساب راه نوريه. voilà الخوت كان هذا هو الشرح، كنتمنى نكون ما طولتش عليكم وعطيتكم الخلاصة والمفيد. اي متابع معايا جديد في القناة اول مرة غادي installer تيمو، كنصحك انك ما تانستاليهش من جوجل بلاي بوحدك، يعني دخل عن طريق رابط الدعوة اللي غنخلي لك، هو هذا الرابط غادي تلقاه لتحت وغتلقاه كذلك في صندوق الوصف، وغنخلي لك كذلك هذا ال code promo ديالي، غادي ديرو في ال recherche كما وريتك في الفيديو ديال الشرح، غادي ديرو في ال recherche ودير بحث وغيطلع لك هذيك 1000 درهم ديال العرض الترحيبي. الا ما كانوش عطاوها لك في الاول، طبق هذه الطريقة ديال ال code promo، حطو في البحث ودير entrée، يعني دير بحث وغادي يعطوك هذيك 1000 درهم، غيطلعوها لك لتحت وغادي يعطوك دوك الكوبونات ديال 1000 درهم الا كنتي زبون جديد. هذا هو الشرط ديال انك تكون اول مرة غادي تشري من التطبيق ديال تيمو. الا كان عندك شي هاتف اخر في العائلة ديالك، مثلا الهاتف ديال الوالد ديالك ولا الوالدة ولا خوك ولا اختك، ما انستالوش التطبيق ديال تيمو، راه ممكن انك تستافد من العرض الترحيبي بالهواتف ديال العائلة ديالك اللي ما انستالوش تيمو. يعني غادي تتبع غير الشرح، غادي تدخل بهذا الرابط اللي خليت لك في صندوق الوصف وتخليه هو يديك لجوجل بلاي، وغادي يعطوك الكوبونات ديال 1000 درهم وتبرع ليا مع راسك باول commande اللي غادي تطلع لك رخيصة بزاف، وحتى الثاني commande والثالث commande، ومن بعد غادي يوليو يطلعوا لك الهدايا، وغنخلي لك الرابط ديال الهدايا هو هذا. يعني هذا الرابط هذا ما تدخلش ليه دابا، يعني دخل ليه حتى تولي مستخدم ديال تيمو، يعني حتى تستافد من العرض الترحيبي وتولي تشري من تيمو، عاد دخل بهذا الرابط اللي غنخلي لك في صندوق الوصف. ملي كتدخل ليه كيطلعوا لك هذيك العجلة ديال الربح، كتدورها وكتقدر تجيفك 4 ديال المنتجات مجانا او لا 3 ديال المنتجات gratuits. وكدوز واحد ال commande القيمة ديالها ما بين 300 درهم حتى ل 1000 درهم، وكتاخذ معاهم هذوك المنتجات مجانا. donc هذا الرابط راه غنخليه لك حتى هو في صندوق الوصف. donc دخلوا لصندوق الوصف غتلقاو جميع الروابط، سواء ديال قناة التليجرام، ديال الواتساب، ديال الفيسبوك اللي بغى يتواصل معايا، كذلك ديال ال page ديالي في الفيسبوك، كذلك غتلقاو الرابط ديال العرض الترحيبي وال code promo، وكذلك الرابط اللي كيعطيكم الهدايا وكيعطيكم الكوبونات ديال 2500 درهم. هذا ما كان الخوت، شكرا على المشاهدة وعلى الوفاء ديالكم، تهلاو في راسكم.